الو. الو، مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك يا اخي؟ ما في حرب اخوي، في البحرين ما في حرب. أه؟ ايه، في الامان اخوي، ما في شيء. اريد ابشرك يا اخي. ما في شيء، كل شيء اوكي اخوي. اليمن دخلت المواجهة. من معي؟ اخوك عرفات من اليمن. من وين تكلمت؟ من اليمن. يمن. في شيء انت؟ ها؟ ما في شيء؟ اقول لك اليمن دخلت في الحرب، يعني الان بيجيكم صاروخ من اليمن وصاروخ من ايران. اوكي. إيه، مو شغلك اخوي. يشتروا لكم صفارتين من دار، تمام؟ سكر تليفون. بدني تليفون. يشتروا لكم صفارتين من دار.